السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الكرام، مرحبا بكم في هذا الفيديو. غندخلوا في الشابتر يعني 4، غنشوفوا كوفيسيون كالوريمتريك. بالنسبة لهاد لي كوفيسيون كالوريمتريك يعني شفناهم في في النوسيون دو شالور. دابا غنشوفوا التعابير ديالهم. غنشوفوا غولاسيون اونتر لي كوفيسيون كالوريمتريك. اولا غنشوفوا كا جينيرال. بالنسبة لي كوفيسيون كالوريمتريك قلنا هما ال و اش و لاندا و ني و كاينه سي في و سي بي. بالنسبة ل ال كتساوي سي بي موان سي في دي تي سور دي في بي كونستانت. اش كتساوي سي بي سي في موان سي بي دي تي سور دي بي في كونستانت. لاندا كتساوي سي في دي تي سور دي بي في كونستانت. ني كتساوي سي بي دي تي سور دي في بي كونستانت. دونك هاد الربعة هادو حاولوا تلقاو التعابير ديالهم انطلاقا من دوك الثلاثه من دوك التعابير الثلاثه ديال لا شالور اللي شفنا في النوسيون لو شالور اللي هما هادو. انطلاقا من هاد ثلاثه التعابير خاصكم تجبدوا التعابير ديال هادو. ممكن في لي زيكزام كيتحطوا كيقول لك جبد التعابير ديالهم هما هادو، وكيعطيوك التعابير ديال لا شالور بثلاثه، كيقول لك خرج التعابير ديال هادو. دونك تبعوا معايا. اولا عندنا لاندا كتساوي سي بي موان سي في دي تي سور دي في. دونك لاندا ها هي كاينه هنا، وبغينا سي بي مع سي في، عفوا ال بغينا نجبدوا القيمه ديال ال بعدا. ال ها هو، دونك ال فيه سي بي وفيه سي في، دونك غناخذوا هاد العلاقه مع هاد العلاقه. عندنا دي كيو كتساوي سي في دي تي بلس ال دي في. دي كيو كتساوي سي بي دي تي بلس اش دي بي. دونك هاد التعبير كيساوي هاد التعبير، حيت دي كيو هي دي كيو. دونك سي في دي تي بلس ال دي في كيساوي سي بي دي تي بلس اش دي بي. غنقولوا بالنسبه عندنا ال هنا غناخذوا في الكا ديال ترانسفورماسيون ايزوبار. بالنسبه ل بي كيساوي كونستانت، بالنسبه لان دي بي كتساوي زيرو. باش يمشي لنا هاد اش، حنا بغينا ال، دونك كناخذوا في الكا ديال ترانسفورماسيون ايزوبار بي كيساوي كونستانت، دونك دي بي كيساوي زيرو، دونك هذا كيساوي زيرو. شنو كيبقى لنا؟ سي في دي تي بلس ال دي في كيساوي سي بي دي تي. ان ال دي في كيساوي سي بي دي تي موان سي في دي تي. ان ال دي في كيساوي نعملو دي تي سي بي موان سي في نعمل لي دي تي. ان ال كيساوي سي بي موان سي في دي تي سيو دي في. خدينا بي كونستانت، دونك بي كونستانت. وعندنا حنا بغينا ديريفي بارسيل دي تي سيو دي في. قلنا ان دي تي سيو دي في راه كيساوي دي تي سيو دي في. ما عندناش مشكل، غير الا كانت عندنا دي في الفوق وفي التحت بحال نقدروا نبدلوها. غير ما تكونش عندنا ديريفي بارسيل هنا ودي، هاد الحاله ما يمكنش نبدلوها. ولكن ملي تكون عندنا في الفوق وفي التحت بحال دونك عندنا الحق اننا نبدلوهم بجوج. دونك هذه هي ال، كتساوي ال كتساوي سي بي موان سي في، نديرو ديريفي بارسيل سو دي في او بي كونستانت. دابا غنشوفو، دابا لقينا ال، دابا دونك غنشوفو اش. بالنسبه لاش الا لاحظتوا كاينه سي في سي بي، دونك ناخذوا العلاقات بجوج، العلاقه الاولى والثانيه. عندنا سي في دي تي بلس ال دي في كيساوي سي بي دي تي بلس اش دي بي. في هذه الحاله ما بغيناش ال، دونك غناخذوا في الكا ديال ترانسفورماسيون ايزو كور في كيساوي كونستانت، ان دي في كيساوي زيرو، دونك هذا كيساوي زيرو. شنو كيبقى لنا؟ سي في دي تي كيساوي سي بي دي تي بلس اش دي بي. ان سي في دي تي موان سي بي دي تي نجيبو هذا الى هنا كيساوي اش دي بي. نعملو بدي تي سي في موان سي بي عامل لي دي تي كيساوي اش دي بي. نجيبو هاد دي بي لهنا،
في موان سي بي دي تي سور دي بي كتساوي اش. دونك اش كيساوي سي في موان سي بي. هنا ديريفي بارسيال معندناش مشكل، دي تي سور دي بي، ومن طبيعة الحال في كونستونت. دونك هنا في كونستونت وهو التعبير ديال اش سي في موان سي بي دي تي سور دي بي في كونستونت. دونك دابا غنلقاو لاندا. لاندا كيساوي سي في دي تي سور دي بي في. دونك لاندا عندنا لاندا كاينه في هاد العلاقه، وبغينا حنا سي في. دونك كناخدو هاد العلاقه، دونك هادي مع هادي. دونك شنو غنديرو؟ غناخدو العلاقه الاولى مع الثالثه. دونك كتعطينا سي في دي تي بلس ال دي في كيساوي ني دي في بلس لاندا دي بي. غناخدو في كونستونت، يعني ان دي في كيساوي زيرو. دونك هذا زيرو، دونك هذا زيرو، دونك دي في زيرو والدي في عندنا جوج ديال دي في، دونك زيرو. يعني سي في دي تي كيساوي لاندا دي بي، يعني ان لاندا راه كيساوي، نجيبو هاد دي بي لهنا، كيساوي سي في دي تي سور دي بي، يعني ان لاندا راه كيساوي سي في ديريفي بارسيال دي بي، وهنا في كونستونت. ها هي لاندا سي في دي تي سور دي بي في كونستونت. دابا غنشوفو ني. بالنسبه لني، ني كاينه في هاد العلاقه هادي، دونك هادي، وبغينا ناخدو سي بي، دونك كناخدو هاد الثانيه، دونك الثانيه مع الثالثه. دونك اش كيعطيونا؟ يعني سي بي دي تي بلس اش دي بي كيساوي ني دي في بلس لاندا دي بي. دونك كناخدو بي كونستونت، يعني ان دي بي كيساوي زيرو، يعني هذا زيرو هذا زيرو، يعني ان سي بي دي تي كيساوي ني دي في، يعني انني كيساوي نجيبو دي في لهنا سي بي دي تي سور دي في، يعني ني كيساوي سي بي ديريفي بار سي تي سور دي في، وقلنا هنا بي كونستونت. ها هو التعبير ديالها. دونك دابا غنشوفو يعني في هذه في الكا جينيرال. دابا غنشوفو في الكا دو غاز بارفي. بالنسبه حنا قلنا كنخدمو غالبا في الغاز بارفي. دونك هذا التعبير يقدر يتعطاو مثلا في كيستيون دو كور ولا شي حاجه، ولكن ملي غنخدمو كنخدمو في الحاله ديال غاز بارفي. الا كان عندنا غاز بارفي دونك كنستعملو هاد التعابير، يعني عندنا اش كيساوي سي في موان سي بي في سور ان ار، ال كيساوي سي بي موان سي في بي سور ان ار، لاندا كيساوي سي في في سور ان ار، نيو كيساوي سي بي بي سور ان ار. هذه في الكا ديال غاز بارفي. نشوفوا كيفاش يعني حصلنا على هاد العلاقات. عندنا بالنسبه للاندا، لاندا قلنا التعبير ديالها هي لاندا، ولا ناخدو نبداو ب ال. ال كيساوي سي بي موان سي في دي تي سور دي في بي كونستانت. دونك اشنو غنديرو؟ دونك سي بي موان سي في موان سي بي بقات في القيمه ديالها، دونك خاصنا نعوضو هادي. عندنا لوا ديال يعني لوا دو غاز بارفي بي في كيساوي ان ار تي، يعني بغينا الديريفي ديال ديريفي بارتي ديال تي بارابور دي في او بي كونستانت. دونك شنو غنديرو؟ يعني تي كيساوي بي في سور ان ار، دونك نديرو الديريفي بارتيل بارابور دي في. قلنا هنا غنحسبو الديريفي بارتيل ديال دي تي سور دي في بي كونستانت. بالنسبه لهنا عفوا راه خدامين في ال قلنا سي بي موان سي في بي سور ان ار، دونك بينا نلقاو حنا هاد بي سور ان ار. دونك غنديرو الديريفي بارسيل ديال دي تي سور دي في بي كونستانت شحال كتساوي. دونك هنا بي كونستانت او في هو المتغير، دونك الديريفي ديال في هو واحد، دونك كتبقى لنا هادي اللي هي كونستانت كتساوي بي سور ان ار. دونك كنحصلو على القيمه ديال ال كتساوي سي بي
موان سي في، وكنعوضو دي تي سور دي في بي كونستانت بالقيمة ديالها اللي هي هادي بي فوا ان ار، كنحصلو على هاد يعني هاد العلاقة، يعني التعبير ديال ال في الكا ديال الغاز بارفي. دونك دابا غنشوفو اش كتساوي شحال؟ كتساوي سي في موان يعني سي بي، وهنا كتكون دي تي سور دي تي سور دي بي و في كونستانت. غنديرو نفس الميثود، عندنا بي في ايكال ان ار تي، يعني تي كيساوي بي في سور ان ار. دونك عندنا بي هو الكونستانت في هاد الحالة، عندنا في هو الكونستانت في هاد الحالة، و بي هو المتغير يعني بارابور دي بي. دونك الديريفي ديال بي هو واحد، دونك يبقى لنا الكونستانت اللي هو في سور ان ار. دونك اش كيساوي اولا بعدا دي تي سور دي بي في كونستانت كيساوي شحال؟ كنا في هاد العلاقة غيعطينا في سور ان ار. دونك اش كيساوي سي في موان سي بي، نعوضو دي تي سور دي بي في كونستانت القيمة ديالها اللي هي في سور ان ار. دونك هي القيمة ديال اش، وهي القيمة ديال ال. دونك ال هي و اش هاهي. ونفس الشيء بالنسبة للاندا، اوني، حيت عندنا لاندا كتساوي سي في في سور ان ار. في سور ان ار غندير نفس الميثود، يعني الا بغينا عندنا لاندا كتساوي سي في دي تي سور دي بي و في كونستانت. وبالنسبة لهادي راه حسبناها لقينا هي في سور ان ار. ونفس البلان بالنسبة لني كتساوي سي بي كتساوي سي بي دي تي سور دي في و بي كونستانت، و حتى هو لقينا التعبير ديالو اللي هو بي سور ان ار. دونك يعني نكتفيو بهذا القدر. يعني في الفيديو الاخر ان شاء الله غنشوفوا دوك يعني لو لاسيون دو لا بلاص اللي قلت لكم، يعني غنشوفوا الديمونستراسيون ديالهم، حيت هو مهم بزاف، يعني كيتحط يعني بزاف في لي زيكزام. المهم نحاولوا يعني نتلقاو يعني الديمونستراسيون. انطلاقا من هاد لي غولاسيون اللي كاين عندنا غتستعملوا يعني دوك لي زيكسبرسيون ديال لا شالور بثلاثه، وغتستعملوا هادو يعني لي كوفيسيون كولوميتريك، وغتلقاو لي ديمونستراسيون يعني ديال دوك لي لوا دو لا بلاص. المهم نكتفي بهذا القدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.